يا صباح الخير عليكم جميعا. دلوقتي هنبدأ نتكلم ونشرح مادة الاقتصاد فرق أولى ترم أول. طيب، قبل ما نبدأ في شرح chapter 1 اللي هو بعنوان Economic Issues and Concepts، هنبدأ ننوه برضو عن طريقة التعامل مع المادة دي هتكون إزاي. أول حاجة، مادة الاقتصاد من المواد اللي بتعتمد بدرجة كبيرة قوي على الفهم، فلازم نكون فاهمين كل جزئية، منخليش أي حاجة تعدي علينا وإحنا مش فاهمينها، خصوصا إن الامتحان توتال هيكون MCQ True False، فلازم نكون مركزين قوي ونفهم كل حاجة موجودة سواء في الباوربوينت أو الكتاب. الكتاب مهم جدا يا جماعة إن احنا نفهم فيه التفصيلات الصغيرة اللي احنا ممكن ما نكونش فاهمينها. آخر حاجة، حاولوا تبراكتس على قد ما تقدروا بحيث إنكم تكونوا عارفين شكل الأسئلة يكون عامل إزاي. تمام، نبدأ نشرح أول جزئية في المنهج. إيه اللي إحنا المفروض نتعلمه من Chapter 1؟ Chapter 1 كان بعنوان Economic Issues and Concepts، يعني القضايا الاقتصادية وبعض المفاهيم. طيب، أول حاجة Learning Outcome، إيه اللي هنطلع بيه من الشابتر ده؟ طيب، Modern market economy uses price signal to solve the complex problems involved in using resource to produce goods and services that people want. طيب، يعني إيه الكلام ده؟ أول حاجة بيقول لي modern market economy، يعني اقتصاد السوق الحديث بيستخدم البرايس، السعر، signals to solve عشان يعمل إيه بقى؟ عشان يحل the complex problem، مشاكل المعقدة involved in using resource اللي بنستخدم فيها resources الموارد ليه؟ to produce good and service عشان ننتج ال goods السلع وال services الخدمات that people want للناس بتحتاجها. The choice between competent demand for scarce resources، برضو هنتعلم ال choice الاختيار بيكون ازاي between ال demands الطلبات وال scarce resources الموارد النادرة. ثالث حاجة هنعرفها في الشابتر ده ال interaction between production, employment and consumption decision. ايه التفاعل اللي بيتم ما بين البرودكشن الانتاج والامبلويمنت العمالة والconsumption decisions اللي هي قرارات الاستهلاك. Market economy generally deliver outcomes desired by consumers. يعني ايه الكلام ده؟ Market economic generally، السوق الاقتصادي عادة ما بيعمل delivering أو delivers، بيوصل ال outcome اللي هي ال good service اللي احنا اتكلمنا عنها، اللي desired بتكون بترغب by consumers بواسطة المستهلكين. Governments step in when market fail to produce results that are regarded as successful. governments اللي هي الحكومات بتتدخل امتى بقى؟ when markets fail، لما الأسواق بتفشل إن هي to produce result، تنتج نتائج that are regarded as a successful، اللي بتعد كنجاح. يعني لما الماركتس أو الأسواق بتفشل في إن هي تحقق النتائج المرغوبة فيها، تبدأ الحكومات تتدخل. طيب، أول حاجة economic issue and concepts، إيه القضايا أو المشاكل الاقتصادية والمفاهيم. أول حاجة أو أول مشكلة the complexity of modern economy. طيب، فيها إيه دي؟ A market economy is self-organized in the sense that when individuals act independently to pursue their own self-interest, responding to price set on open markets, they produce coordinated and relatively efficient economic activity. طيب، واحدة واحدة كده، يعني إيه الكلام ده؟ A market economy يعني سوق الاقتصاد. السيلف organized يعني هو عنده organizing أو مترتب بدون أي تدخلات.
in the sense that when individual act independent، يعني لما الأفراد بتشتغل بمفردها to pursue their own self interest، عشان إن هم راغبين في ال self interest أو الفايدة. responding to price set in open markets، وده بيرجع للأسعار اللي محطوطة في الأسواق المفتوحة. they produce، هم بقى بينتجوا إيه؟ coordinate and relatively efficient economic activity، يعني بينتجوا نشاط منسق coordinate and efficient وفعال. coordinate و efficient. تمام. لما نيجي ننتقل للنقطة اللي بعد كده اللي هي resource and scarcity. أول حاجة المصطلح بتاع ال scarcity، نقطة مهم جدا المصطلح ده is fundamental problem faced by all economies because not enough resource, land, labor, capital, and entrepreneurship are available to produce all goods and services that people would like to consume. طيب نبدأ نشرح ال scarcity. هي a fundamental problem، هي المشكلة الأساسية that faced، اللي بتواجه by all economies، اللي بتواجه كتير من الاقتصاديين أو الاقتصاد بشكل عام because not enough resources، عشان مفيش موارد كفاية. كلنا عايزين حاجات أكتر، ولكن المشكلة في الموارد، المشكلة في الفلوس. إيه الريسورسز اللي إحنا بنتكلم عنها هنا؟ اللاند، الليبر، الكابيتال and entrepreneurship، أو ممكن نسميهم ال factors of production، عوامل الإنتاج. يبقى هي ال resources أو ال factor of production. land الأرض، labor العمالة، capital رأس المال، entrepreneurship اللي هو المنظم. are available to produce all goods and services، يعني ال available المتاحة عشان إن إحنا to produce أو ننتج كل السلع والخدمات that people would like to consume، اللي الناس بتحب إن هي تعمل لها consuming أو استهلاك. Scarcity makes it necessary to choose among alternative possibles when when product will be produced and in what quantities. أول ما نلاقي كلمة scarcity معنى كده إن إحنا هنعمل choosing أو هنعمل choice. Scarcity makes it necessary، يعني ال scarcity أو الندرة خلت من الضروري إن إحنا to choose، نختار among alternatives، ما بين البدائل الموجودة، ونسأل نفسنا what products will be produced، إيه المنتجات اللي إحنا هننتجها and what quantities، وإيه الكميات اللي إحنا عايزينها. طيب the concept of opportunity cost emphasizes scarcity and choice by measuring the cost of obtaining a unit of one product in terms of the number of units of other product that could have been obtained instantly. طيب ايه الكونسبت او المصطلح اللي احنا بنتكلم عنه؟ حاجه مهمه جدا اسمها the opportunity cost، اللي هي تكلفه الفرصه البديله. هو ترجمتها كده opportunity cost، تكلفه الفرصه البديله. طيب بتعمل ايه؟ بتعمل emphasis، بتركز على ال scarcity and the choice، بتركز على الندره والاختيار اللي احنا اتكلمنا عنه. by measuring the cost of obtaining a unit، إن هي تقيس تكلفة الحصول على وحدة أو على سلعة معينة of one product، لمنتج معين، في مقابل إيه؟ in terms of the number of units of other products that could have been obtained instead، في مقابل إنك أنت هتتخلى عن وحدات تانية من البرودكتس أو المنتجات اللي أنت ممكن تعمل لها consuming أو استهلاك. طيب a production possibility boundary show all of the combination of goods that can be produced by an economy whose resources are fully employed. برضو مصطلح مهم جدا اللي هو ال production possibility boundary، هنشوفه دلوقتي بالرسم. هو ال production possibility boundary ده بيوضح ايه بقى؟
show all the combination اللي هو المزيج من الجودز من السلع that can be produced اللي احنا ممكن نقدر ان احنا ننتجها by an economy whose resources are fully employed. خلي بالكم من كلمة fully employed، يعني كل الناس بتشتغل في الاقتصاد ده أو المجتمع ده. movement from one point to another، لما احنا نتنقل من نقطة للتانية. on the boundary shows a shift in the amount of goods being produced which require reallocate of resources. طيب واحدة واحدة كده، لما نعمل movement التحرك from one point من نقطة لنقطة تانية على ال possibility boundary أو على ال boundary ده shows a shift، تغير في إيه بقى؟ خلي بالكم هنا تغير في الكمية، shift in the amounts، الكمية أو الكميات of goods being produced، في الكميات اللي إحنا بننتجها which require reallocate of resources، واللي بتحتاج إن إحنا نعمل إعادة توزيع للresources. مهمة جدا reallocation، إعادة التوزيع. طيب who makes the choice and how؟ مين بقى اللي بيعمل ال choices دي أو الاختيارات وإمتى وكيف how؟ بيقول لي modern economies are based on the specialization and good division of labor which necessitate the exchange of goods and service. يعني الاقتصاديات الحديثة are based، مبنية على ال specialization اللي هو التخصص and the division of labor تقسيم العمل which necessitate، يعني اللي هو مهم جدا the exchange of goods and service، وتبادل ال goods السلع والخدمات. Exchange take place in markets and is facilitated by the use of money. يعني عملية الاكستشينجينج دي أو التبادل بتحصل إمتى في الأسواق، أو بتتسهل أو بيحصل لها facilitate باستخدام الماني، الفلوس. Much of economics is devoted to the study of how markets work to coordinate millions of individual decentralized decisions. يعني كتير قوي من الاقتصاد is devoted، بيرجع للستادي لدراسة how markets work، ازاي السوق بيشتغل to coordinate، عشان يبدأ يعمل عملية التنسيق بتاعة millions of individual، ملايين من الأفراد واللي عندهم decentralized decision، قرارات غير مركزية. بيقول لي بعد كده three pure types of economy can be distinguished: traditional, command and free markets. يعني ثلاث أنواع نقية بيور من الاقتصاد can be distinguished، ممكن إن احنا نقدر نفرق ما بينهم. traditional هو التقليدي، command اللي هو أوامر أو بأحكام معينة أو في تدخل من governments، and free markets السوق الحر. وهنفهم كل واحدة من الثلاثة دول. in practice في الواقع بقى أو في الحياة العملية all economies are mixed economies in that their economic behavior respond to mix of tradition, government command and price intensives. يعني في الواقع كل او الاقتصاد بيكون عباره عن ميكسد ما بين الثلاثه دول اللي هم التراديشن والجفرمنت كوماند والبرايس انسنتيفز. برايس انسنتيفز دي راجعه للفري ماركت اللي احنا اتكلمنا عنها، السوق الحر اللي هو معتمد على الديماند والسبلاي، العرض والطلب. طيب بعد كده بيقول لي governments play an important part in modern mixed economies. يعني الحكومات بتلعب دور مهم قوي في المودرن ميكسد ايكونوميز اللي هو الاقتصاد اللي احنا بنتكلم عنه او الاقتصاد الحديث. زي راجع على governments
They create and enforce important background institutions such as private property. يعني هم عملوا creation أو ابتكروا أو خلقوا and enforce important background وزودوا أهمية ال background institutions زي ال private property اللي هي الممتلكات الخاصة. They intervene to increase economic efficiency by correction situation where markets don't effectively perform their coordinating function. يعني ايه الكلام ده؟ They intervene يعني هم بيتدخلوا. مين دول؟ governments to increase economic efficiency عشان يعملوا increasing للايكونوميك efficiency أو زيادة في الكفاءة الاقتصادية by correction situation بإن هم ياخدوا policy أو correction situation مواقف صحيحة where market don't effectively perform لما تكون السوق مش بيشتغل بفاعلية their coordinating function. طيب. They also redistribute income and wealth in the interest of equity. برضه هم بيشتغلوا على حتة redistributing أو إعادة توزيع الدخل أو الثروة على الإيكويتي أو حقوق الملكية. طيب. ادي البرودكشن possibility bound. ده البرودكشن possibility boundary اللي هو الكيرف ده. تمام. نركز قوي يا جماعه في الشكل ده لانه موضع اسئله. طيب على المحور الرئيسي ده عندي ال quantity of private sector goods يعني ده بيقيس الكميه بتاعه البرايفت سيكتور جودز بتاعه القطاع الخاص. وعلى المحور الافقي ده ال quantity of public الكميه بتاعه السلع العامه. تمام. وده البرودكشن possibility boundary ده اللي بيفرق ما بين ال unattainable combination اللي هو المساحه دي كلها وهنا ال attainable combination. اي نقطه على الكيرف ده بسميها efficient. انا بعمل هنا يعني بستخدم الموارد بصوره فيها كفاءه. طيب برضو نفس الحكايه. نقطه A ده combination ما بين C0 و G0. تمام. واي نقطه هنا attainable يعني اي نقطه هنا ممكنه واي نقطه هنا مش ممكنه. ده برضو نفس الشكل. النقطه ديت unattainable. النقطه دي هنا يا جماعه unattainable. نقطه C هنا attainable. نقطه A efficient. النقطه دي efficient ليه؟ عشان على الكيرف. تمام. برضو نفس الكلام هنا. نبدا بقى نشرح الشكل اللي احنا شفناه. بيقول لي the quantity of public sector goods produced is measured along the horizontal axis. يعني الكمية بتاعة البابليك سيكتور أو القطاع العام بتاعة الجودز السلع يعني المنتجة بتقاس بإيه؟ الهوريزونتال اكس اللي هو المحور الأفقي. على عكس كده ال quantity of private sector goods is measured along the vertical axis. على عكس الكلام ده بقى الفيرتيكال اكس او المحور الافقي ده كان بيقيس ايه؟ البرايفت سيكتور جود اللي هو المنتجات او السلع بتاعه القطاع البرايفت القطاع الخاص. طيب حلو. Any point on the diagram indicates some amount of each kind of good produced. طيب يعني ايه بقى الكلام ده؟ Any point اي نقطة on the diagram على الشكل ده indicates بتحدد some amount of each kind of good produced. بتحدد كمية أو نوع السلعة المنتجة. تمام. The production possibility boundary separates the attainable combination such A, B, and C from unattainable combination such D. يعني
البرودكشن possibility باوندري، الكيرف اللي احنا كنا بنتكلم عنه ده بيعمل عمليه سيبريشن، بيفصل ما بين الاتينابل كومباينيشن زي النقطه A و B و C. او نطلع فوق كده نشوف. ادي نقطه A، دي اتينابل، دي اتينابل، دي اتينابل، الثلاثه دول اتينابل. تمام، A B C. النقطه دي خارج الكيرف هنا تبقى ان اتينابل. تمام يا جماعه، ده اللي بيشرحه. طيب the production possibility boundary separate، احنا اتكلمنا في النقطه دي، ندخل على النقطه اللي بعدها. points A and B، الكلام اللي كنت بقوله، represent efficient uses of society resource. يعني النقط A و B بتمثل ال efficient use، الاستخدام الكفء لايه؟ للسوسايتي ريسورسز. فين النقطه A و B؟ اهم على الكيرف، هتلاقيهم على الكيرف. ادي نقطه A وادي النقطه B. هنا الاستغلال الامثل للموارد، الاستخدام الامثل للموارد. نركز يا جماعه في الرسمه دي. بوينت سي، النقطه سي بقى تعمل ايه؟ ريبريزنت inefficient، مهمه، inefficient use of resource or failure to use all the resources that are available. تاني، النقطة سي دي بتمثل نقطة inefficient use، يعني استخدام غير كفء للموارد، أو فشل إن إحنا نستخدم all the resources، كل الموارد that are available المتاحة. طيب ما زلنا برضو في production possibility boundary. يقول لي the boundary is negative slope because in a fully employed economy more one good can be produced only if resources are freed by producing less of other goods. يعني ايه الكلام ده؟ بيقول لي الباوندري او the boundary is negatively slope، يعني الميل بتاعه سالب، مهمة negatively slope. طب ليه؟ ليه negative؟ because in a fully employed، يعني لما يكون كل الناس بتشتغل fully employed economy more of one good can be produced only. يعني احنا مش هنقدر ننتج وحدة زيادة مثلا في قطاع البابليك سيكتور الا لما نقللها من قطاع البرايفت. تمام؟ طيب moving from point A with coordinate C0 G0 to point B with coordinate C1 and G1 implies producing an additional amount of public sector goods indicated by delta G in the figure. طيب هوضح لكم كل الكلام ده. لما ننتقل من النقطة A للنقطة B، ايه اللي حصل؟ النقطة A ديت اللي هي عند سي جي وسي 0 وجي 0. طيب فين الكلام ده؟ هوريه لكم على الرسم. with coordinate، النقطة B بقى كانت عند سي 0 سي 1 وجي 1 implies the production and additional amount of public sector. طب نطلع نشوف الكلام ده على الرسمة. هو انتقل من النقطة A للنقطة B. خلينا فاكرين من النقطة A للنقطة B. طب ايه اللي حصل؟ هو لما كان عند النقطة A يا جماعة كان بينتج جي 0 كمية معينة من الجودز عند 0، والسي كانت عند سي 0. طب ايه اللي حصل لما اتنقل هنا؟ هو زود الانتاج بتاعه من جي 0 لجي 1، الحته دي اللي هي دلتا جي. طب ايه اللي حصل بقى في البرايفت سيكتور؟ الانتاج قل، بدل ما كان عند صفر بقى عند واحد، قل الانتاج. تمام، فالزياده هنا، الزياده هنا قلت هنا، دلتا جي الزياده قابلها نقصان دلتا سي. ده اللي بيشرحه. تمام، موضوع بسيط يعني. طيب نكمل. The opportunity cost، تكلفة الفرصة البديلة اللي اتكلمنا عنها في الأول of this increased in G is reduction in private sector goods by the amount indicated by delta C. ال opportunity cost تكلفة الفرصة البديلة، لأن أنا أزود أعمل increasing في الجي كانت على حساب مين؟ كانت على حساب البرايفت سيكتور. زودت البابليك سيكتور على حساب البرايفت سيكتور. طيب هنقف لحد هنا.
ده كان الجزء الأول من chapter 1. I hope it's useful for you all. Thank you and goodbye.